اللذاذة، طلعوا على اللذاذة. كل عام وانتم بألف ألف خير، ينعاد عليكم بالصحة والعافية. إن شاء الله يكون عيد مبارك علينا وعليكم. شايفين اللذاذة؟ عندي هون بيضتين بحرارة الغرفة بدي أضيفهم. عندي هون نص معلقة صغيرة من الفانيلا وكوب من السكر. هلا بدي أحركهم سوا. كوب من زيت النباتي بدي أضيفه، بسم الله. هلا بدي أحرك. عندي هون 3 أكواب من الطحين بدي أضيفه تدريجي، وعندي هون معلقة كبيرة من ال baking powder. هلا ببلش أعجنها. هيك تمام زي ما انتم شايفين. بدي اقسم العجينة نص. بدي احط عليها هذا النص شوية كاكاو، احركها. تمام، خليت هاي كاكاو وهون سادة، وبعدين بفرجيكم الخطوة اللي وراها. بدي احطها بالبراد ربع ساعة. العجينة بدي افردها على ال counter السادة، شوبك بدي اعمدها. عندي هون القطاعات بسكوت للعيد او رمضان. القطعة الثانية شوفوا ما احلاها. طلعوا بكل سهولة عم بشيل العجينة، بكل سهولة عم بشيل العجينة، ما عم بتلزق ولا اشي، كتير ظريفة العجينة. شايفين؟ هاي برجع بعجنها طبعا، بلمها. هلا بدي اسوي لكم العجينة اللي فيها كاكاو. نفس الشيء. بكل سهولة. شوفوا ما احلاهم واظرافهم، كلهم نفس الاشي، ما احلاهم. درجة حرارة 180 درجة، بدهم 12 دقيقة، وهذا بيعتمد على نوع الفرن. شوفوا اللذاذة، طلعوا اللذاذة. كل عام وانتم بألف ألف خير، ينعاد عليكم بالصحة والعافية. إن شاء الله يكون عيد مبارك علينا وعليكم. شايفين اللذاذة؟ في أطيب من هيك بسكوت بشهي، طيب كتير ولذيذ. شايفين اللذاذة والطيابة؟ بشهي للصغار والكبار يا عيني. شايفين الطيابة واللذاذة؟ بنصحكم تجربوه قد ما هو لذيذ وطيب. في أطيب من هيك وأذكى من هيك، هش وطري وبجنن ولذيذ، وما أخذ معاي لا وقت ولا جهد. طلعوا اللذاذة، طلعوا طلعوا. في أطيب من هيك وأذكى من هيك بسكوت بجنن، أطيب بسكوت بالعيد ممكن تعملوه، روعة بمقادير قليلة. يا عيني على اللذاذة.